هلا حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير وصحة وسلامة. اليوم حبايبي جيتكم فيديو سوري. هنا عندنا مكدوس السوري، ان شاء الله حنسويه انا وياكم. اللي يحب يشوف الطريقة كاملة موجودة كلها بالفيديوهات الطويلة، شارحتها كلها بالتفصيل بأدق الخطوات حتى تطلع وياكم كلش كلش طيبة وتشبه المكدوس السوري. أتمنى يعجبكم الفيديو، لايك ومشاركة حتى يوصل لأكبر عدد من أصدقائكم. أتمنى تدعموني وما تقصرون وياي حتى تكبر قناتي بيكم. أحبكم.